مباشرة من كاسابانيا. الناس بدات الصيف من دابا لو 23 2021 أيام كورونا. اللهم بعيد عنا هذا الوباء، آمين. نسترجع الحياة كما كانت إن شاء الله. مصيفة راه كاسابانيا. المكان صالح للصيد كذلك، كيكون الشرغو، كتكون لا كوربين ابلاغ. الميناء قرب الميناء جوج ديال المعالم تاريخية هنايا في وسط البحر. ميناء سيدي افني. المدينة مسجد الودادية، ودادية الفتح. طبيعة خلابة، اللهم بارك. السلام عليكم، بصحتكم. طبيعة الجبل والبحر. كاسابانيا الشامخة. تعال اجي. مسخون. متكتك متكتك. صحتك راحة. أين
الصيف ديال الخدمة الشمس ساطعة. شاطئ جميل للاصطياف. شاطئ يمتد على طول مدينة سيدي افني. راه لوطيل، نقولوا اللي عند لوطيل كاين تحت الفارو، كاين تحت الجروب، وراه الجروب وهذاك الجبل الاخير من الليل، هذاك هو الجروب اللي راه المقبرة حداه. غادي تصيف مع راسو. كاين شاطئ الجروب، شاطئ تحت الأوتيل، بلايص أماكن تحت الفارو، عند كاسابانيا، كنقولو تحت الجامع، تصيف تحت الجامع. الجرف الأحمر، كاينة حويسة، عاد المرسى، ومن بعدا مبرسال من ليه، كاين مبرسال واحد الشاطئ حتى هو جميل، كتجي ليه من اللور ديال المرسى. أماكن جميلة للاصطياف. أماكن هادئة. يجي بنادم مع العائلة ديالو ترونكيل، مكاينش المشكل.
بغيتها دير موبايل نسيت ما حيت العقرب ولا قيمرون. غندخل فيها الفيديو ماشي مشكل. ها سي ما غيبين شو شكا. هي الريح مكان جميل للصيد كذلك.